وصفة petit four بالماء بدون بيض ناجحة 100%. جربوها بزاف ناس عندي في القناة ونجحت معاهم، وانت يلا مازال ما جربتيهاش نوضي جربيها بسرعة. ما تنساوناش بال like والاشتراك في القناة وال partage باش تعم الفائدة على الجميع. بسم الله نبداو الوصفة. في إناء نحط 250 غرام من مارغرين أوبلين، 50 غرام من الزيت، 50 غرام من الماء، 130 غرام من السكر الناعم، سكر glacé، ملعقة la vanille، ونضربه مليح بال batteur. نزيدو عليها 100 غرام من النشاء أي مايزينا. نضربه مليح بال batteur حتى يندمج كامل المكونات. وهنا نجيبو الفرينة أي طحين، كاس الأول نغربلها مليح، ونزيد ملعقة صغيرة خميرة الكيميائية تاع الحلويات، ما تعمريهاش بزاف. نحرك غير بالمغرف. نزيد الكاس الزاوج، ودوك نعطيكم الفرينة بالجرام. نغربلها ونواصل التحريك. نزيد الكاس الثالث، وهنا قطعت لي 365 غرام، وكل وحده والفرينه تاعها، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. كيفاش تعرفي بلي صاي ما تزيديش الفرينة؟ ترفدي العجينة تاعك تلقايها طرية ما تلصقلكش في يديك كما راكي تشوفي الان. يعني ديري 365 غرام، تقدري تزيدي عليها مغرف ولا زوج مغارف تاع فرينه كحد اقصى. خليها تريح واحد شوية، عاود ولي لها، يعني شغل تنشف شوية. ندخلها في كيس حلواني ونشكلها كيما نبغي، وندخلها الفرن يكون ساخن مسبقا. نقص لنا النار 150 170 درجة مئوية غير من التحت. كي تشوفيها يعني دات اللون البني الذهبي من التحت، طفي عليها وشعلي من الفوق تتحمر. خرجيها يعني وهي دافيه، ديريها شوية تاع مربى، لصقيها مع بعضهم البعض، من بعد غطسيها في الشوكولا، زينيها من فوق كيما تبغي وقدميها. وتقدري تدسيها في علبة كي تبرد وتقعد محافظة على القرمشه تاعها والبنه تاعها ما شاء الله عليها. بالنسبة للتزيين فوق الشوكولا كيما تبغي، انا هنا درت شوية تاع كاوكاو مهرمش، درت له شوية عطر ال pistache زائد ملون، وخلطت مليح مع شوية تاع ما، خلطهم مليح مليح، خليته ينشف واحد شوية، من بعد زينته من الفوق تحسبيه pistache. like، اشتراك و partage لمزيد من الوصفات الناجحة. سلام.